كتير في وكرين غني، عايش في خير شكون أحسن مني. أنا كتير في وكرين غني. يا ستوفة يا خي rideau هذا وقتاش ناوي تركبوا؟ خونا ستوفة مشكلته مع ال rideau محبة توفة. يا ستوفة يا ناري عليك وعلى تركيبك، تي ها طاح ال rideau. يا ستوفة. ناري عليك وعلى تركيبك، مرمتو ال rideau، مشيت مسخ ال rideau. زيد خطيك يا ستوفة. دبر انت، مش كان عطيتني حل مش خير؟ أكيد الحل عندي أنا. احسب ال rideau ركب وما يصير كان اللي تحب. عند برقاوي rideau الطاهر باش تلقى أحسن سوم وال qualité اللي تدوم. équipe كاملة على ذمتك تنصحك وتعاونك باش تاخد ال rideau اللي يواتيك واللي يحلى في عينيك. يكفي إنك تختار القماش والخياطة والتركيب ببلاش. برقاوي rideau الطاهر، l'élégance pure. ستوفة يا ستوفة. شنيا توا؟ تشبيك تخزر لي المرة هذه خاتيني، برا شوف مع مرتك. لا ما تتفجعش، هاي برقاوي rideau هبطت collection جديدة، هاي نمشيو نشوفوها. هيا باهي الحمد لله. OK.